لبلبي يعتبر علاج، يروح للصيدليه يقول روح اشرب لبلبي. موسم اللبلبي يبدي من شهر 12 تقريبا، بداية 12 لحد الشهر الثالث، نهاية الثالث تقريبا. تيجي من محافظات ومن أقضية، قضاء المشخاب، قضاء المناذرة، يجون علينا خاص دائما كل سنة نطبخه، خاصة موسميا. من عادات أهل النجف يعني يرغبون اللبلبي خاصة بالشتاء. عندنا شغلات مثلا نضيفها عليها، خل بالثوم، عندك فلفل اسود، عندك شطه، ليمون، كذلك عندنا الرارنج ال fresh كل يوم بيومه. باقي همات يعني حالها حال اللبلبي، ممشاها مثل اللبلب، مثل ما يمشي اللبلب واللبلب درجه اولى، الباقله عندنا هم درجه اولى ومرغوبه كلش، وطعمها يختلف عن باقي الباقله كلها لان طبختها تختلف. اللبلبه اول شيء يخلص، لان يعني اللبلبي تعرف الدنيا شتاء وبارده، والباقله كذلك ما يبقى عندي، يعني ما فد يوم زاد عندي، يخلص قبل 12 مرات، قبل الساعة 12 بالليل. انا افتح المغرب و12 مرات اخلص.